اللي باغا تزوج كتب انا اللي باغا تزوج. ناري كان غيطيح عليا التليفون، الخلا والجلا، الخلا والجلا ان شاء الله. التابعة يا خويا، التابعة، التابعة يا خويا، التابعة، التابعة. ارا شي بنت الناس باغا الزواج. فين هو داك الستيلو؟ هنا الستيلو، ها هو الكتاب، ها هو. انا دابا جالس هنا تنتسنى السي الظريف، انا تنتسنى السي الظريف، انا دابا تنتسنى السي الظريف امتى يعفو علينا. السلام عليكم. طفي ديك التلفازه وديري الكاميرا ديالك. طلع عليك شوف. السلام عليكم الصدق. شوف اخرى كطلع عليها، شوف كطلع عليها. ما كاينش اللي كطل، مشات اختي. حطي التليفون ديالك، حطي. اش دايرة في وجهك؟ دير والو. التحق بنيتي. ما ارتحت ليهاش، ما ارتحت ليهاش، جالسة تما يا عيني غدارين. ارى لي شي ولد بنت الناس باغا الزواج، ارى لي شي بنيه باغا الزواج، باغا تزوج. ارى لي شي بنيه باغا تزوج، تكتب انا البنيات اللي باغيين يتزوجوا. السلام عليكم. يا الصحة يا الصحة يا العدوة مولاها، يا العدوة مولاها. هادي راه مريضة، الله يشافيها. طلعات وهبطات، عندها المرض، ما كاينش فيها مزاح. اللي مريضة ما علينا إلا ندعيو ليه بالشفاء. أرى شي بنية باغا الزواج، شي بنية تتبحث على راجل، تتبحث على الزوج ديالها، الزوج نتاعها، عمار دارها. شي بنية هنا كتقرب على راجلها. فلوس هازو. السلام. نعم تفضلي يا اختي. بخير. هبط دير حدا الزلال، هبط، هبط دير حدا الزلال، هبط، هبط السرقوطه، هبط تريك التراويح، تريك التراويح. هادي اللي كتقول ما انا غادا نصيد التراويح، انا ما امي، وكيكونوا كيقولوا امي، ما كتقولش ماما، كتقول امي باش تحط ما في تقولب ما كتحط نعاسه في الغر. امي، امي غنمشي نصلي التراويح ونجي. صحابات امي شدوا من ردوا من الباب مزيان. الشيء اللي كتقول ماما ما تخافش منها، امي. ويلي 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 من صحابات امي، ولا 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 داكشي اللي كيخرج منهم راسك تشد فيه هكا. داكشي اللي كيديروا صحابات امي ديرها وتغوت، قولوا ماما، بقاوش قولوا امي. ارى شي بنيه انا باغا الزواج، خصوصا الا كانت بنت ديال شي بنت شي لحية، بنت شي لحية ما كيحيدش من الصف الاول. لا ولا ولا ولا، كتقول لي ابي، ولا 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 على ابي وامي. الوعاوع نايضه في الديور. من التعليق، من التعليق، من التعليق. البنات اللي باغيين يتزوجوا، ها انت الظريف كاتب لكم، الا ما كتبتوش التعليق راه ما طلع، ما كاينش الكيست. الظريف ها هو المشرف كيطلع من التعليقات. البنات اللي باغيين يطلعوا يتزوجوا تكتب انا ولا او بي او بي. ولا مهتمة مهتمة، ولا طلعني طلعني. البنات اللي باغيين الزواج، راه كاينين شحال ديال البنات كتبوا الظريف وطلقنا صاحبي، ولا غادي نهز واحد، ولا غنعقب نهز واحد تيمومه نشير عليك بها. التطلع صاحبي. او طلعت شحال ديال البنات كات، راه قلنا لكم قبيلة سالات الفقرة. واش الناس ما يتزوجوا؟ السلام عليكم سي الفقيه. كاميرا اختي، كاميرا. بغيت نقول لك واحد الكلمات ونهبط بحالي، انا ماشي على الزواج الا كان ممكن. قولي. انت خليها تهضر اصاحبي، اش غتقول اصاحبي؟ انت غير خليها، ما كتعصبوني انا بحال هكا. اش غيقول بنادم كاع؟ اش عنده ما يقول كاع الا كثر؟ اش غيقول؟ اش غيقول كاع الا كثر؟ اش غيقول كاع؟ اش حد جهدو يقول؟ اش غيقول؟ عنده ما يقول، عنده ما يقول. السلام عليكم. هبط السرقوطه، هبط البواله، خلي يا صاحبي الناس تعبر، وخلي الناس تقول اللي بغات، وخلي الناس تخرج اللي في قلبها. راه الناس عامرة، راه الناس عامرة صاحبي، راه قلبهم عامر. خلي الناس تفرغ. راني حطيت واحد الفيديو دابا في la page قبيلة، غادي كنتمشى في واحد البلاصة، غادي كندور في واحد الجبل، وتبارك الله شحال ديال الناس تنفسات في les commentaires. ما شاء الله ما شاء الله، زعما تيعجبني الحال يا صاحبي، تحس براسي درت شي حاجة. السلام عليكم. سي الفقيه لاباس عليك؟ فين طالع انت؟ انا اللي طلعت معاك البارح وقلتي لي خليتها الغدا ونطلعك. يلا حطي الكاميرا ديالك. هاني بلاتي نتقاد. مي سميتك؟ سميتي جيهان. جيهان شحال عمرك؟ عمري 28 عام، مطلقه وعندي 3 الوليدات. بلاتي ما سولتكش، بلاتي. 28 عام، مزوجه مطلقه؟ مطلقه. شحال عندك ديال الوليدات؟ عندي 3. وهاد 3 ناويين يمشي معاك عند الراجل ولا تخليهم شي بلاصة؟ ها؟ هاد 3 واش غيمشيو معاك عند العريس ولا غيمشيو شي بلاصة تحطيهم؟ لا بطبيعة الحال غيكونوا معايا، حيت انا يتيمة ما عندي حتى شي واحد، عندي غير الله وهذوك الوليدات. وهاد الوليدات شحال في عمرهم تبارك الله؟ عندي البنية عندها 10 سنين طالعه في 11 عام، وعندي الوليد عنده عامين طالع في 3 سنين، وعندي البنية عندها 4 شهور. تبارك الله. 10 سنين، عامين، 4 شهور. تبارك الله تبارك الله. الله يصلح الله يصلح. امين. ودابا انت ناوية زعما تقلبي على شي راجل اللي يكون مع هاد الوليدات ب3؟ ويكون عايش على برا، حيت انا ما كرهتش نطلع على برا، حيت قاده نخدم، ما حدني قاده نخدم، حيت ما عندي حتى شي واحد السي الفقيه، عندي الله وهاد الوليدات. بغيت نخدم على راسي ونخدم على وليداتي، حيت كنشوف ولادي كيضيعوا. دابا قلنا 3 الوليدات باغا تزوجين، ما قلنا عيب، ولكن باش اوروبا كي غديري الوليدات، كي غديري تطلعي انت وتطلعوا الولاد، كي غديري؟ بغيت شي راجل يكون عايش، بغيت زعما شي راجل يكون عايش على برا، فهمتي؟ حيت انا ما بغيتش نخدم، يعني نتزوج شي واحد ويعيشني في الدار نفس المشاكل نفس، فهمتيني يا سي الفقيه؟ نغرق عاوتاني ولاد ونزيد ونزيد ونزيد. انا بركة، هذا الراجل لا بغاني غيبغيني بهاد الوليدات، وانا stop ما بقيتش باغا نولد، ونخدم على راسي، نعاون راسي ونعاون، حيت راجل باش يقبل عليك بثلاثة الوليدات السي الفقيه وغادي يديرهم بحال ولادو، قليل ولاد الناس. كنتمنى يكون شي ولد الناس، ولكن انا ما نظنش كاين حتى شي راجل غيبغي ثلاثة الولاد ماشي ولادو. اي ولكن دابا باش غنشوف لك راجل وفي اوروبا كي غديري الاولاد، كي غتطلعي الاولاد، كي يدير يطلعك انت ويطلع الاولاد، كي يدير؟ ولادي باقيين صغار السي الفقيه، نقدر نطلعهم معايا. ها زعما كنقول ولادي باقيين صغار. وهاد السيد شحال خصو يكون في عمره؟ يكون 45، من 40 الفوق. من 40 الفوق. ايوا صعيب لقاو هذا 40 الفوق هنا في اوروبا ويقبل ثلاثة الاولاد. نشوفوا، اشوف اخويا الظريف، الا بالك شي واحد عنده 40 وفي اوروبا وقابل هذه المراة بثلاثة الاولاد، واحد عنده 10 سنين، واحد عامين، واحد 4 شهور. كاين شي واحد هنا في اوروبا؟ الا كاين شي واحد هنا في اوروبا عنده 40 عام، 40 عام ما نقدرش نلقاو هنا شي 40 عام. الا كاين يكتب من 40 الفوق، الا كاين وقابل على هذه المراة بثلاثة الاولاد، مرحبا. انا قلت لك السي الفقيه ما يبغي حتى شي راجل مرا بثلاثة الوليدات. دابا انت يلاه ماشي قلتي، وليداتهم. دابا انت يلاه قلتيني دابا مازال ما سخنتيش بلاصتك، علاش غتزربي؟ راه الناس كتكتب تما والسيد كيتقلب، علاش غتزربي تقولي ما كاينش؟ قطعي الرحمة مني. ان شاء الله. تفائلي بالخير، تفائلي بالخير، تفائلي بالخير. معنا جيهان 28 عام طلقه، عند تي 28 عام، تي درتي ثلاثة الاولاد في شحال باش درتي؟ 23 عام السي، نوريك la carte ديالي بغيتي تشوف. انا راه غير الهم والمشاكل والمسؤولية هزيتها صغيرة وباقا في الهم دابا الحال، حيت انا اللي معينة لهاد الدراري بثلاثة. انا السي الفقيه تعريت على ولادي في التيك توك باش نعيش ولادي، باش نطلع القناة، كنفتح live وكنقول لهم تعاونوا معايا، راه عندي 3 وليدات ومطلقة. لا ما ترفسيش، ما ترفسيش بيا، لا لا الرفيس، لا لا الا الرفيس ما ترفسيش بيا. باغا ترفسي بيا، باغا ديري لي بحال واحد خيتي دازت عندي هنايا جات كتبكي، الغدي لقيتها دايرة الماكياج وكتلوز. أنا، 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 أنا. تجيو ديروني أنا مادة دسمة، طلعوا تاخذوا المشاهدات، تحطوا في les pages، الغدي تصبحوا توليو أساطير. والغد ليه كيفاش كيوليو؟ كيوليو غوال، كيوليو غوال، أغوال. وحده هضروا معاه قالوا راه فقير يطلع لك ال compte وهي تقلز ليه، قلزات لي دارت ليها زعما هاك انت والفقيه، ياك هاك البواله. مرحبا عمر داود ما يعاود. شوف انا عندي برنامج زواج، طلع معايا شي وحده طيزمه تبدا تطلق عليه في الدموع غنهبطها. اطلع معايا شي وحده الظريف، الا كان اللي على بالي وبالك كاين هنا طلع، اللي على بالي وبالك اكتب لي في انستغرام، الا كان اللي على بالي وبالك اعفط على ال bouton. ارى لي شي بنيه هنا باغا الزواج. اي هاي هاي على كنرفس عليهم في تيك توك. اي هاي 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 تعريت عليهم. واش داك تولديهم بثلاثة باش تعري عليهم لحمك؟ اش شكون اللي قال لك؟ ما قال لك حد. ما قالكش ولدي ثلاثة وعري لحمك باش توكليهم، لا اسمحي لي انا ما نشجعكش على هادشي. اوكي، السلام عليكم. تفضلي اختي، تفضلي. باس على لي شوف. السلام عليكم. كنت طالع ياك؟ لا. انا حيدي شي، سيري شي بلاصة بوحدك، سيري شي بلاصة بوحدك. مزيان زعما. لا اختي شفت اي. سيري شي بلاصة بوحدك، راه الدراري كيضروني في ودني انا. ما عرف قيس. دي الدري دي تسد عليه في شي بيت. اختي البنية ديالها. هي ديها ودي تفرحنا ودينا حنا يلاه فاطرين. كي دايرة؟ لاباس عليك؟ بخير؟ حطي اختي التليفون من يديك، حيدي من يديك، حيدي. اوكي. حطي شي كرسي قدامك وتسكي التليفون، حيدي من يديك. مسحي الكاميرا ديالك، مسحي لا، التليفون عمره ما يتحط هكا. اكبر غلط هو تحط التليفون هكا. صافي مزيان. هكا ما كتحطش التليفون هكا. صافي. ها دابا مخيرة، كي دايرة؟ بخير؟ لاباس الحمد لله، انت مزيان؟ الله يكبر بك، ما عواشر المباركة. علينا وعليك. سماك الله. اكرام. اكرام، ناوي الزواج ان شاء الله ياك؟ الا كتب الله. الا كتب الله. اكرام، شحال في عمرك؟ دابا دخلت في 25. 25 سنه. فين ساكنة اكرام؟ انا مستقره في اكادير، وليني انا مزيده في تطوان. اكادير. انت اصلك سوسيه؟ تطوان شماليه. بيناش عليا. صافي الظريف، صافي، الله يرحم والديك، شكرا للحسنات ديالك الظريف. عاش هذا العام تبارك الله ديتي بزاف الحسنات. قلت لك باش بغيت نقول لك، لا دابا انت قلتي فين زايدة؟ تطوان. تطوان، هاكاك تطوان، يعني انت اصلك تطوانيه. اييه. وساكنه دابا في اكادير؟ ايه، ساكنين في اكادير. شنو داك اكادير؟ يعني خدينا دار تماك واستقرينا بحكم الخدمة ديال الوالد. واخا اكرام، 25 عام، تطوانيه، ساكنة في اكادير، مزوجه، مطلقه؟ مطلقه. مطلقه، مطلقه. علاش طلقتي؟ إيه، ما كناش تفاهمنا وشي مشاكل العائلة ديالو، المهم الله يسخر كل واحد. يعني المشكل ما فيكش انت؟ ما نقدش نقول لك فيا ولا فيه، الحمد لله داكشي. باش نعرفوا السيدة، ما يمكنش يقول لك هذه مطلقه، شنو اللي علاش طلقت؟ كاين شي مشكل؟ لا، حنا كنا الحمد لله فاهمين، يعني بحال الوالدة ديالو في الاول ما كانتش باغاني، فهمتي، ما كانتش باغا يتزوج ويأسس دابا، قالت له باقي صغير، ايوا صافي كتب الله مش طلقنا. لا انت ما فيك لا المشكل لا والو؟ لا، اللهم لك الحمد. يعني الراجل غتدخلي عليه بالرحمه. ايوا لا كتب الله على حسب نيته، ولا كانت نيته مزيانه تا هو ولا غتدخلي نيته هو، انت غتدخلي عليه رحمه ولا لا؟ لا، اللهم لك الحمد، الحمد لله. مزيان. قولي لي اش كديري في حياتك اكرام؟ انا عندي كنخدم الحلاقه، كوافوره. هذه الحرفة ديالك؟ اه. كوافوره، مزيان. كتكمي؟ كتشربي؟ كتكمي؟ كديري الشراب، الشيشه؟ لا لا، الله يستر، لا الحمد مش لله. بليه بليه والو؟ لا لا. كتصلي صلاتك ولا لا؟ اي والله يسمح لينا، كنصليو بعض المرات كيجي الشيطان كنقطعو نعاودو كنصليو، الله يسمح لينا. دابا مصليه ولا قاطعه؟ لا، رمضان استغفر الله، حتى رمضان لا، كاينين الشياطين. كيفاش؟ كنصلي اللهم لك الحمد، رمضان لا ضروري. كاينه الصلاه؟ لا، كاينه. واخا. هاد السيد اللي باغا تزوجي به شحال خصو يكون في عمره تقريبا ما بينه وبين؟ المهم 29 ولا 30 حتى 40 عام، 41. ما بين 29 عام حتى 40 عام. اه. مزيان. وشنو هي المواصفات اللي باغا في هذا الراجل؟ ويكون خدام مزيان، قد المسؤوليه، يعني مور الزواج زعما ما يتبدلش الوجه الاول يبقى هو الثاني، ايوا صافي نتفاهموا على الحياه، نكونوا فاهمين زعما، وحاجه وحده زعما الا كنت بغيت نخدم ولا شي حاجة ما يكونش عنده المشكل. علاش غتخدمي لا وفر لك كلشي وقالك ريحي في الدار؟ لا، نقد انا نكون باغا نخدم، يعني نصيفط الوالدة الفلوس ولا شي حاجه، نعاون. زعما عائلتي. ولكن لا هو وفر لك كل شيء. ما نخدمش، تكون بحالي، نجلس، ما عنديش مشكل. يعني ما عندكش مشكل تقريحي في الدار؟ لا، ما عنديش. واخا. معنا اكرام، اكرام 25 عام، تطوانيه شمالية ولكن ساكنة في اكادير. الوالدين في الحياه؟ لا، في الحياة كاينين. الله يخليهم لك. وهي مطلقه. ما عندكش الاولاد، ياك؟ لا لا، ما عنديش. ما عندهاش الاولاد، باغا شي ولد الناس ما بين 29 عام و40 عام. الا كاين يكتب، ما بين 29 عام و40 عام، ما بين 29 عام و40 عام. الا كاين هنا يكتب. سامعكم، سامعكم. الصحة يا الصحة، العدوة مولا، العدوة مولا. هود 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 هود، مسكين الله يشافيه. أرى شي واحد بعقلو، شي واحد صحيح صحيح بعقلو صحيح، عارف راسو اش كيدير، ما بين 29 عام و 40 عام، ما بين 29 عام و 40 عام. والو، السلام عليكم. شحال في عمرك اسيدي؟ انا 30 عام. سميتو السي. انا سميتو السي الفقيه، قلت لك السي الفقيه. قول لي اخويا، سماك الله. سميتني هشام. شحال في عمرك؟ 30 عام. 30 عام. في ساكن؟ اكادير. انت اكادير، سبحان الله. قول لي شنو كاين؟ تخدم؟ آه. عندك الحوينيته؟ التجارة إيه. ما شاء الله، تبارك الله عليك. واش ديالك هذيك؟ الله يحفظك. هب رجع شوية. زكاري السي الفقيه. ديالك، ياك ديالك؟ كاري كاري. ها؟ كاري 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 السي الفقيه. قول لي الامور ميسرة؟ كاري كاري، الحمد لله. انت فايت مزوج، مطلق؟ لا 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 لا. يلا تفضل، هضر مع السيد، هضر معاه. السلام عليكم اختي، بخير؟ كلشي مزيان؟ لاباس الحمد لله، انت مزيان بخير؟ الله يحفظك اختي. ما سمعتش l'annonce ديالك مزيان، ما يلاه دخلت. طبعا شتي لو طلعتي. عاودي هضري معاه، انا هضري معاه. شفت سميتو دخلت. المهم احترامي ليك واسمح لي، والله انا ما بغيتش نتزوج في اكادير. ماشي مشكل اختي، مرحبا، ماشي مشكل. اسمح لي بزاف. ماشي مشكل. سي فقيه طلعني مرة اخرى. من طلعني نهار ندير l'annonce ديالي. من نهار من نهار من نهار من نهار. شكرا من نهار، الله يحفظك، الله يحفظك خويا من نهار. شنو دابا، شنو تما بغيتي؟ لا. علاش؟ ما بغاتش. ما بغيتش نتزوج في اكادير. فين بغيت تزوجي؟ من الاحسن بغيت شي مدينة واحدة اخرى، مع مدينة واحدة اخرى ولا على برا ولا شي حاجه، ما بغيتش في اكادير. واخا خويا، شكرا شكرا. اختار الراي ديالها السي الفقيه، الله. مرحبا مرحبا. اسمح لي، نسيت ما قلتها لكش. ماشي مشكل. ارى لي شي واحد ما يكونش في اكادير، يكون في الخميسات، يكون في اسفي، يكون في عين توجطات، في عين بركة، عين عوده، ما بين 29 عام و 40 عام، ما بين 29 عام و 40 عام. جلسي عندك تبيني شي واحد، عندك تبينيهم. لا لا، راني عارفه. اللي مهتم بها يطلع وطلع طريف. اجي اختي ديها. اختي بغيت ديها. تعالي نلعب في غرفة السلطان، بس انت اكرم الكاميرا الله يحفظك. OK سيري يلا. اللي عنده ما بين 29 عام و40 عام يكتب. اللي مهتم باكرام عندها 25 عام، مزوجه ومطلقة، ما عندهاش الاولاد. حتى الظريف تا هو كيطلعهم ليا، ها هما اختارهم. السلام عليكم. هبط هبط المريض عقلي، هبط هبط، ما لقى ما يدير، طارق شي فيديو ما عرفتش دير. راه تطلع شي واحد يبان لك في ال profil فيه الاثار ديال الزواج، حيت يبان فيه الاثار الزواج في وجهه. السلام عليكم. وعليكم السلام، فقيه مزيان؟ دير الكاميرا خويا. اسمح لي. لا. السي فقيه. السلام عليكم، فين ساكن اخويا؟ مراكش. مراكش، فهمك. 29 سنة. ما كنفقه سكتي. مرحبا، قول لي مزوج مطلق؟ مطلق. مزيان، كاين الاولاد؟ كاين واحد الوليد سميتو اسلام. مزيان مزيان مزيان، تبارك الله عليك. الاخت كي دايرة؟ بخير مزيانه؟ لاباس الحمد لله، انت مزيان؟ كي دايرة الامور؟ لاباس الحمد لله، انت بخير؟ الوليد لاباس عليه؟ كيعدي. اللهم لك الحمد، الله يكبر في عزك. هي باغا تعرسي؟ يا خويا الا كتب الله. هبط. باغا تعرس. شنو هي باغا تعرسي؟ شاد بسالات، شاد بسالات. دابا وليتي انت هو، دابا ما فهمتش انا. هبط الله يهبط فك الكرش. راه شي واحد ما بين 29 عام و 40 عام. السلام عليكم. خويا فين ساكن؟ مكناس. دير الكاميرا دير. مرحبا. بخير السي فقيه. الله يجازيك بخير، الله يحفظك، الله يكبر بك. مرحبا، شحال في عمرك؟ 39. 39. قول لي مزوج مطلق؟ لا ما متزوج ما مطلق. واخا خويا العزيز، اش كدير في حياتك؟ كنخدم في شركة ديال ال goutte à goutte. نتايا كتكمي، كتشرب، عندك شي بليه؟ لا لا الحمد لله، كنت كندير داكشي وكني قطعت دابا 4 سنين هادي. 4 سنين قطعتي؟ باش قطعتي؟ هاكاك مزيان. الصلاة كتصلي؟ ومرة مرة، الله يهدينا. مرحبا، هضر مع السيدة. السلام عليكم. السلام عليكم، لاباس عليك؟ لاباس الحمد لله، كي دايرة؟ بخير انت؟ هانيه؟ لاباس الحمد لله، انت بخير؟ عواشر مبروكه. الله يبارك فيك. منين انتيا؟ انا ساكنة في اكادير. منين؟ اكادير، ساكنة في اكادير. اكادير. شرفين. انا ولد مكناس. شحال في عمرك انت؟ 25 عام. 25، تبارك الله. انا راك سمعت عندي 29 عام. سمعت، طول العمر ان شاء الله. الله يحفظك، الله يكبر بك. ايوا شنو كتقولي؟ شنو هما الشروط ديالك؟ ايوا دابا انت ساكن في مكناس، خدام في شركة ياك؟ ان شاء الله الا تزوجتي غتسكن مع داركم ولا غتسكن بوحدك؟ لا، نسكن مع دارنا، حيت انا عندي غير الوالدة ديالي، انا اللي مقابلها وخدام عليها. الله يخليها لك، حيت انا باغا نسكن بوحدي. ايوا سمحي لي يا اختي، انا الله بغيت شي يسهل بنت، انا بغيت شي بنت الناس اللي تقبل لي الوالدة ديالي ونتهلا فيها وتهلا ليا في الوالدة ديالي وما يخصها حتى شي خير. اللهم لك الحمد، كاملين كنتهلاو في الوالدين، ولكن كيبقى كل واحد وراحته عاود. ايوا خذي déjà انا راحتك عندي أختي. تجربه، يعني عارفه شنو كاين. هي انت فايته مزوجه؟ اي اخويا. لا سمحي لك، اسمح لي السي الفقيه، انا بغيت شي وحده اللي تكون مازال عزبه. ان شاء الله. مالو؟ لا عادي، ما مالوش. هانيه ماشي مشكل، انت طلبتي الشغل. عادي، لا عادي، داكشي كل واحد والحق ديالو. هذاك الشيء الله الناس يجعل ما يكون الناس يا ربي ان شاء الله، الله يسهل عليك. والله يسهل عليك حتى انت اختي. واخا اخويا، الله يجازيك بخير، بارك الله فيك، الله يكثر خيرك. اختي عاودي النداء ديالك مرة اخرى، عاودي النداء. انا اكرم 25 عام، مطلقه وكنقلب على شي واحد من 29 حتى 41 عام، وإلا كان من الاحسن كاع يكون برا المغرب، كاينش في المغرب. ما بقيتيش باغا خارج اكادير؟ صدموني. خرجتي دابا، مشيتي قطعتي البحر ليه. صدموني. يلا راه شوفنا شي واحد من اوروبا، نشوفوا نجربوا في اوروبا شي واحد. صدموني. ما بين 29 عام و40 عام، شي واحد هنا غنشوفوا هذا الراجل هذا. راه شي راجل هنا ما بين 29 عام و40 عام يكون في اوروبا، ما بين 29 عام و40 عام. مهتم بهاد السيدة اكرام، راه مزوجه ومطلقة. اللي كيقلب على عزبه، هاد السيدة راه مزوجه ومطلقة، يعني فايته مزوجه ومطلقة. تفهمنا؟ غيقول لي شي واحد نطلع يقول لي عزبه، غنعزب بوه من عينيه. راه قبل ما تطلع سمعتيها مطلقه. راه شي بنت الناس، شي ولد الناس معقول ما بين 29 عام و 40 عام. تماكم الصحة يا الصحة. طلعتي بالغلط أفقي. العدوة مولاها، العدوة مولاها، إلى غاب الصحة. أرى شي واحد بعقله ما بين 29 عام و 40 عام يكون مهتم بإكرام عندها 25 عام. أري سويس، حيد البطاطا، حيد البطاطا، أري سويس، الله يرضي عليك، الله يرضي عليك. زعما راك خونا، زعما ما نحصلوش معاك. أرى شي ولد الناس ما بين 29 عام و 45 عام يكون هنا في أوروبا مهتم بهاد السيدة إكرام، 25 عام، تطوانية، ساكنة في أكادير. انت راه فيك شي دعوة، ما كاينش فيها المزح. كاينه كاينه، ممكن. السيدة سبحان الله العظيم ما فيها ما يتعيب، زوينة، تتبان معقولة، ولكن سبحان الله زهرة مش نقول لك مأوز. السلام عليكم. السلام عليكم. خويا الكاميرا. مرحبا السي معاذ. مهتم بهاد السيدة إكرام؟ مهتم بها ودي السي الفقيه. يلا دير الكاميرا ديالك. الله يسمعنا اخبار الخير. امين. السلام عليكم. عليكم السلام. قول لي اخويا فين ساكن؟ انا ساكن في اسبانيا ودي السي الفقيه. مسح ديك الكاميرا عندك مضبه بزاف. قول لي. كم مزيان ودي السي الفقيه. شحال في عمرك؟ 31. هاكاك. وشنو تخدم؟ انا خدام responsable واحد الشركة. ديالاش؟ شركة ديال البني. انت فين طالع؟ طلعت ديك المرة مع ديك الزرقاء وديها السي الفقيه وندمتيني عليها. كاين شي زرقاء قد امك اللي ولداتك، حمار الاخر. الزرقاء؟ حشومه. حمار الاخر. بغل غيون مار كاروش. ارى شي راجل معقول ما بين 29 عام و 40 عام، ما بين 29 عام و 40 عام. هبط الجرو، هبط. اطلع صاحبي شي واحد ما بين 29 عام و 40 عام. الظريف تدير قاع الكيسان. حتى شوف شي راجل صاحبي يكون كيبان لك صاحبي معقول. تماك صاحبي تشوف صاحبي بروفيلات مزيانين اللي عنده ما بين 29 عام و 40 وكاين هنا في اوروبا يكسب. اويل بلاتي غندير لك الوقت 5 دقائق، ما جاش في 5 دقائق ما عندي ما ندير. مشكل. شكرا. العفو اختي العفو. ارى اللي كان شي ولد الناس هنا ما بين 29 عام و 40 عام، كاين هنا في اوروبا مهتم. اكرام عندها 25 عام، ساكنة في اكادير، الاصل ديالها من تطوان، مزوجه ومطلقة. كاين شي واحد مهتم بها هنا؟ يلا خويا الظريف، يلا راه غنسقط هنا. السلام عليكم سي الفقيه، بخير؟ فين ساكن اخويا؟ مكناس. قلنا لكم اوروبا، كتسمع ولا ما تسمعش؟ اوروبا. السيدة قالت لك صافي بغات اوروبا، صافي غتحرق ليه. شي واحد ما بين 29 عام و 40 عام يكون في اوروبا، ما بين 29 و 40. راه كاينين اصاحبي تيكتبوا تما. طلع بسم الله. شكون اللي عنده هنا ما بين 29 عام و 40 عام؟ السلام عليكم. السلام عليكم. راه شي واحد ما بين 29 عام و 40، ما بين 29 عام و 40 عام. راه شحال من راجل ما بقاش عزبه، حق الله العظيم كاين رجال ما بقاوش عزبات. هنا الوقت بزاف. هنا العقل ما تبقاش عندهم ديك الغشه اللي عندهم هنا ديال العقل، صافي مشى لهم، ما بقاوش مساكن لا والو. حقو كيشي الصباح كيصبح المراة مقتوله والولاد مقتولين. اش غنقول لك، مصيبة كحلة، مصيبة. والله ما جبتي شهادة طبية لا زوجتك، اللهم جبتي شهادة طبية ديال العقل، تكون العقل ديالك مقاد. الا تزوجتي تولي تقتل لي المراة على ود التقليه، واحد قتل مرته على ود التقليه، شتي؟ عندي الا كانت على التقليه كنعرفو نديروها. ياك. اللهم لك الحمد. كتعرفي تصايبي التقليه؟ يلا قولي لي كيفاش كديري لها. انا جبت لك، انا دقيت الباب وقلت لك ها مرتي العزيزة انا جبت لك الكرشه، كيفاش غديري لها؟ باش كتغسليها؟ كنغسلوها بالخل والملحه والماء. هي زيدي كملي. وكنقيوها كنكرطوها مزيان. ومن بعد كنقطعوها طريفات صغار. ومن بعد كنخليوها مرقده واحد الوقت ونعاودو كنشلوها حتى كتنشف، وديك الساعة بغينا كنطيبوها مع الحماص ولا بغيتيها بوحدها على حسب. حمص؟ إيه، حنا كنبغيوها بالحمص. طلعت واحد الشاشة والرحمة. بضحك. الحمص؟ إيه، حنا كتعجبنا ناكلوها بالحمص. يا وليدي التقليه بالحمص. والله الا كتجي زوينة. ارى لي شي ولد الناس هنا ما بين 29 عام و 40 عام يكون هنا في اوروبا، باقا دقيقة الوقت. الا كان شي واحد هنايا معقول يطلع. اش داكشي كتخلط، اش داكشي كتخلط. طيب. يلا اللي مهتم يطلع. بغينا شي واحد اصاحبي، واش عباد الله بغينا راجل هنايا في اوروبا ما بين 29 عام و 40 عام. هاد السيدة ساكنة في اكادير من تطوان، مزوجه ومطلقة، بغات شي راجل ما بين 29 و 40 يكون في اوروبا. شنو نقول لك؟ طلع لي هذا صاحبي، دخلنا عليك بالله. دابا دري كيدير في ال profil كيتصور بحال beauty، كيهز التليفون يصور مع مراية. واش هذا غتسنى يصرف على مرا؟ وانت غتسنى هذا يصرف على مرا؟ انت واش اللي كيتصور مع الزجاجة ديال المراية، واش هذا غتسنى يصرف على مرا؟ واش انت مريض؟ تبقى تشوف اصاحبي، شوف لي الرجال تيبان لك راجل ديال الزواج. اخويا انا راه غتقتلني شي نهار، غادي تصفيها ليا شي نهار، غادي تصفيها ليا، انت ما كاينش منها. سامر. عاود صافي صفقي. دير الكاميرا اخويا. شوفوني انا صافي. الامراض النفسية شتوها كتكسر في رمضان. شبعان حريره. التحقي بنيتي، الوقت ديالك سالا. ارا شي بنيه هنا باغا الزواج، ارا طلع هذيك السيدة مهتمة، اللي مهتمة السيد ظريف. زيد انستغرام، بسم الله. ارا لي شي بنيه. بسم الله السيد ظريف. تمام. عليكم السلام. تفضلي يا بنيتي. شوية نشعل الضو. هادي راه بواله، هادي راه بواله. من صوتها شتيها، من صوتها يعني باين ان عندها تجربه كبيرة في الحياة. بلاتي ان شاء الله عندها ديك التخرخيره. وانا عرفتها بواله، انا بغيت ندير لها الخاطر ديالها وصافي. مرة مرة ندير الخاطر للبوالات، تا هما راه معانا في المجتمع كيتنفسوا معانا الاكسجين، ما عندك ما دير لهم. ارى لي شي بنيه هنا باغا الزواج، ارى شي بنت هنا باغا تزوج، تكتب انا ولا مهتمة ولا او بي ولا طلعني ولا فشفش ولا تشتش ولا نشنش ولا بشبش ولا بسبس. وحده فيهم كتبي، وحده في هادشي. ما شدات لكش هادي كتبي الاخرى حتى يشوفك السيد. كاين السيد modérateur كيطلع. بسم الله. السلام عليكم. السلام. تفضلي. كيفاش ندير كاميرا؟ واش باغا ديريها بعدا ولا لا؟ علاش اللي ما نديرهاش؟ يلا بالي، ها هي وصلاتك. كيفاش ندير لها؟ بواله ما عندك ما دير لها. هبط البواله، هبطها، هبط البواله، هبط البواله، هبطها، هبط البواله، هبط، هبط بواله. ما عندك ما دير لها. العقلية ديال البوالات. بش بش بس، وما تمسحش في الكاغط، ديرها كيروط وتعقب تطلع الكيروط وتنوض. عرفتوهم هذوك صحابات كتبول وتطلع الكيروط وتنوض تجري، ماما ساليت، وتم غادا تجري في الكوزينة. ارا نفطر، باغا نفطر. شكون هذا؟ ديال الريف. تحياتي لخوتنا في الريف. ريفي واحد هو اللي تفكرني بدوك الحويتات، اما قريبين يعوكوا خمسة الحويتات قريبين يغوتوا. الله يكبر بك الريف، الله يحفظك شاب، الله يحفظك، الله يعطيك مصيبة. قلبي ناض عليا. ربي. قلبي ناض عليا، قلبي. بغيت لك مصيبة، بغيت لك مصيبة ان شاء الله، بغيت لك مصيبة. كنقول لكم ما تكتروش، كنقول لكم ما تكتروش. عطينا البساطل والمسمن والبغرير، المسمن بالشحمه، المسمن بالكفته، المسمن بالخضره، ها البيتزا، ها les quiches، ها البطاطا، ها السردين، ها لاطه الحوت، ها التقليه، ها لحم الراس في الفطور. واش عباد الله اللي يفطر بلحم الراس؟ واش هذا ماشي تمساح؟ يا لطيف يا لطيف يا لطيف. طلع شي بنت باغا تزوج، طلع طلع. الله ياخذ فيك الحق. ولد الحرام حاطها كي الجرده، خاريه حاطها كي الجرده، وتا هو ماشي صار. تا هو ماشي. السلام عليكم. السلام سي الفقيه. غديري كاميرا؟ انا الله يرحم والديك بغيتك تعاوني نشري الدواء لبنتي، الله يعطيك ما تمنيتي في حياتك. هبطي هبطي. هاد الليلة ما كاينش البكا نهائيا. البكا واش يدور هاد الليلة؟ كاين على الفرحة والنشاط، كاينش البكا. ولد الحرام حط الخريه كي الجرده باش يسانطريها في الوسط، باش يسانطريها الوسط. ولد الحرام حطها كي الجرده. الله يعطيك مصيبة. ارا شي بنيه باغا الزواج. ها تفو صاحبي. الصلاة والسلام على رسول الله. إلى إنها الفأرة، إنها الفأرة، الفأرة، إنها الفأرة. نعم إنها الفأرة. أرى شي بنية باغا الزواج؟ أرى شي بنية باغا تزوج؟ اللي باغا تزوج كتب أنا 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 أنا، ولا UP UP، ولا مهتمة مهتمة، ولا طلعني طلعني، ولا بس بس، ولا فش فش، ولا تس تس. هما شحال ديال البنات كاتبين الظريف، ولكن اخويا انا ما عرفتش في كتشوف، الله اعلم في كتشوف، واش كتشوف السجود ولا في كتشوف. ما بقاش فاهمك انا، ما بقاش فاهم فيك والو. عرفتي شحال ديال البنات كاتبين، ولكن ما عندي ما ندير لك. كتابتي عليا، كتابيتي عليا، تكتبتي عليا، ما عندي ما ندير. المهم المصاب خويا هشام الله يحفظك ليا، والله ما قصرتي، الله يفرحك اخويا هشام، الله يكبر بك، الله يكبر بك العزيز. اراونا شي بنت صاحبي باغا تطلع، ترانا شي بنيه هنا باغا تزوج. لطيف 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 لطيف. اراونا هنا شي بنيه. تمام. الو السلام عليكم. ديري كاميرا اختي. انا بنخدم الكاميرا. سلام. سير اصاحبي ما تعطلش اصاحبي، ما تعطلش، ما هضراش، هبط طلع واحد اخر اصاحبي. اصاحبي نبقاو نتسناو اصاحبي في بنادم بزاف الوقت، وهي تي عاجبها الجلسة تما. الله يعطيك احبيبتي النفط والحبوب، الحكة وقل الضفار. انا ما كنشوف كنشوفكش. راسي، واش ما كتشوفنيش؟ وانا كنشوف راسي، صيفط ليا كاميرا وانا والله كنشوف ما راسي. كنشوف، انا راه ما كنشوفكش. صيفطتيها ليا. صيفطتها لك ولكن ما طلعتيش ليا. المشكلة هي عاد شوف envoyer. درتيها. Ça marche دابا مزيان. لا لا ما بنتي لياش. وعاود صيفط. وعاود صيفط عليا، انا كنشوف راسي، انا كنشوف راسي. وانا راه ما كنشوفكش. وانا راه كنشوف راسي، ما يمكنش. والو ما شفتك والو، ما بانش ليا. راه شي بنت ناس باغا تزوج.